Hello and welcome to a new Hakaye video. Today we are reading Bint Maulana by Jalal Abdul Rumi. So put your pajamas on, get ready for bed so I can start reading. انحدر المدق، ندر حولها الشجر، وعلقت بقطفانها أعشاب شوكية، ألقت حزمتها من الحطب الجاف، عليها أن تنتظر أسيل عند المفرق. واصلت في تحفز على المدق الذي ضاق أكثر، تتساءل: هل راحت أسيل من ناحية أخرى؟ وهل ستعود؟ وصلت مرتفعا تبينت منه كتلة بنفسجية من سلسلة جبال منبسطة بعيدة، فوقها حفنة سحب بيضاء تنجرف متوانية. فوقفت تتسمع وقع الحشرات في حر الصبح، لكنها لم تسمع طقطقة أفرع شجر أو تقلب أوراق بائدة، علامة أن أختها تقترب. هل كان نوعا من الخبل أن تنتظر أسيل؟ منذ أيام توسلت إليها أمها، نصف مبتسمة نصف جادة: لقد بلغت 7 وعليك أن تعقلي. عرفت كيميا أن أمها أفديكيا تتكلم عن ما تطلق عليه حالات ذهول، اللحظات التي تغيب فيها عن مسار الزمان والمكان، لا تفهم ما يحدث عندئذ ولا تعرف متى تأتيها. فكيف تطلب منها أفديكيا العقل؟ تأوهت ثم مدت خطوها تستمع بالهواء الرطب على وجهها. بينما جلست على صخرة سعيدة بوحدتها، هلت من جديد قوة طاقة سمرتها في سكينة، واستضاء ما حولها. تبدو الشجيرات جلاميد صخر، السحب منجرفة، أشياء حية بمحيط أكثر حدة. بينما تنبض القوة نفسها في شرايينها، تغمرها بصمتها المهول، فتغمض عينيها مغلوبة بتوتر التجربة. كان لحن وحيد صداح يتردد في أذنيها ثم يتلاشى، فتحس بنفسها وقد راحت في غمرة فرح ساكن براق. سمعت صوتا ينادي باسمها، بدا خافتا ثم علا. راقبت طنين الحشرات الثانية وخشخشة ورق الشجر في النسيم. فقدت حدتها جلاميد الصخر والشجيرات والسحب. عندئذ ظهرت أختها أسيل عند حنية المدق، على رأسها حزمة حطب كبيرة. كيميا، لما لم تردي على حين ناديت؟ عيناها سوداوان كعيني كيميا، تشعان بالغضب. قالت: أعرف، لم تسمعيني، لم تعرفي ما جرى، لن تعرفي ما جرى. أوشكت كيميا أن تصيح نعم، فأنى لها أن تعرف؟ كل ما تعرفه أنها تحس بالأسى مشتملا بالفرح. أليس هذا هو العقل؟ لكنها عاهدت بما تفكر فيه إلى نفسها: لا تغضبي، ليس خطأي، خطأ من إذ؟ لم ترد كيميا. انتضت حزمتها وبدأت السير في صمت على المدق، عائدتين إلى القرية. كان ذاك
عام 1239 ميلاديا. تقف أفديكيا على شرفة السطح، تجمع الملابس التي علقتها لتجف بباكورة الصباح. هي امرأة ضخمة في أول الثلاثينيات. تقف أفديكيا على شرفة السطح، تجمع الملابس التي علقتها لتجف بباكورة الصباح. هي امرأة ضخمة في أول الثلاثينيات، وجهها مدبوغ مغض من العمل في الهواء الطلق. لديها 3 أولاد، وترى ذلك من حسن الطالع. تذكر أولئك الكثر الذين لم يكتب لهم البقاء. ضربت أحدهم ولم يتعدى عمره أسابيع. حمى غريبة كانت تكتسح القرية وقتئذ. أما إبراهيم ابنها الصغير الغالي وقد بدأ المشي، فلقيته ميتا في فراشه ذات صباح. تأوهت. لا يفيد تذكر ذلك كله. ليس لها أن تشكو، فأولادها 3 في عافية وافية ويكبرون. طاهر يبلغ 16، أسيل في 12، وأصغرهم كيميا جاوزت 11. وكما تعترف تقلق عليها، فهي طفلة جميلة لكن لا تختلف عن أخويها الآخرين. فطاهر وأسيل يقعان ويبكيان، يسكبان طعامهما، يتدحرجان على التراب، يوسخان ملابسهما. باختصار يتصرفان كالأطفال. لكن كيميا ليست كالأطفال، فنادرا ما تبكي حين تؤذي نفسها، وتغيب عن الوعي أحيانا. في لحظات غريبة حيث تنسل منها الحياة، تقف ساكنا كمن ينصت إلى صوت بعيد. لا تعي ظاهريا ما يحيط بها، وتشتكي صاحباتها من عدم تملكها روح المرح للعب معها. ليست المسألة أن أفديكيا لا تحب بناتها، بل لأن كيميا كانت جميلة جذابة، بعينين سوداوين واسعتين وبشرة بيضاء ومشية بديعة، ما جعل نساء القرية يعقبن أنها ذات يوم ستكون مثالا للجمال. لكن ذلك لم يكن مبعث يقين عند أفديكيا، فهي تذكر ما حدث منذ أشهر حين وجدت كيميا غارقة في الدموع، تربض في جوف شجرة قرب رقعة خضراوات. ماذا جرى؟ ولماذا تبكين؟ فنظرت كيميا إليها والأسى بعينيها، ما جعل أفديكيا تحس أنها ستبكي. كنت في مكان ما حيث غمرني الفرح، وعندما اقتربت بدت الصغيرة لحظة كالممسوسة بشعاع من نور، ثم ذهب كل شيء فجأة، وبدأت كيميا تنشج بحرارة. أخذتها أفديكيا بين ذراعيها وهي تشعر باضطرابها بصورة غريبة، وظلتا على هذا الحال فترة. تحيطهما رائحة اللحاء وتربة الأرض، ويبللهما أول مطر الخريف. ومنذ ذلك الحين انكفأت كيميا أكثر على نفسها، تغيب في لحظات الذهول، حتى أبت صاحباتها اللعب معها. مع ذلك لم تهتم، كانت تجلس ناظرة إليهن وهي شاردة، مع أسئلة ظلت معلقة من دون إجابات. لماذا أعيش؟ وأين كنت قبل أن أولد؟ فتهز أفديكيا رأسها تتساءل: من أين لهذه الصغيرة كل هذه الأسئلة؟ كيف ستكبر كيميا؟ وأي مصير ينتظرها؟
لم تكن كيميا بالفعل حزينة، بل مفعمة بالحياة، مستعدة دوما للضحك وللقفز على قدميها حين تطلب منها معونة. لكن حتى وهي فرحة تختلف عن أولاد الآخرين حين تصدح فجأة بأغنيات ملؤها الفرح، فتنصد أفديكيا مشكلة في فضول لتوقن إن كانت سمعت هذه الأغنيات من قبل. لهذه الصغيرة طريقة في إزعاجي، تتأوه. وماذا تفعل؟ فكيميا هي كيميا، وكان ما كان. كيف صدف أنها ابنتي؟ تسأل أفديكيا نفسها. لا تنتمي كيميا لهذا المكان، تبدو غرسة من بلاد غريبة، وزوجها كذلك مهموم بالأمر، فكيميا المفضلة لديه، مع أن فاروق لا يعترف. لكن كل ليلة بعد وجبة العشاء تجاهد كيميا لتبقي عينيها مفتوحتين. يمارس الطقس نفسه، فيمكن تبين مشاعره نحو ابنته الصغرى بأكثر من الكلمات. يأخذها بين ذراعيه وتحيط رقبته بذراعيها، وريثما يحملها إلى الفراش تدمدم: بابا بابا أحبك. وحين يعود ليجلس تعتليه ابتسامة عذبة. تمازحه أفديكيا أحيانا: ستسحرك الصغيرة. قد تكون ساحرة، علق فاروق ذات ليلة وهما راقدان بالفراش يتناقشن حول كيميا. جمدت أفديكيا: لا تقل هذا، يكفي قلقي عليها. وخطر ببالها ذكر المسافر الذي زارهم منذ 8 سنوات. كان الفصل شتاء والظلام يحل في كل مكان. وقتها كانت لا تزال حاملا بالصغيرة. كانت القرية مدفونة بالثلج والريح تعوي، ولم يكن باستطاعة أحد أن يغامر بالخروج، أو هكذا فكر. كانت العائلة مجتمعة حول المقود على وجبة العشاء. حين بدأت الكلاب تنبح، سمعا طقطقة الثلج تحت وقع قدمي شخص. أخذ فاروق لمبة الجاز نحو الباب، فهبت ريح صقيعية على الحجرة. صرخ فاروق من خلال الريح: من هناك؟ بصوت خفيف رد: السلام عليكم. رد فاروق: وعليكم السلام، ليست هذه ليلة للخروج يا عزيزي، تفضل. دخل الرجل والثلج يتناثر من معطفه وقدميه. فك ببطء أحزمة نعله الجلدي، ثم بسط معطفا كبيرا من الجوخ عند الباب. كان يلبس تحته سترة من جلد ماعز يكسوها فرو سميك من الداخل. شعره أشب كلحيته، ووجهه يمحوه التقطن، لكن عينيه بدتا حادتين متنبهتين كأنه شاب. أفسح الأولاد مكانا للغريب الذي جلس قرب الموقد وبائهة ارتياح، متبوعة بتثاؤب كبير بان عن فم مملوء بالأسنان المنخورة والمسودة. Okay, I'm getting sleepy myself. I hope you enjoyed that. Have a good night.